السلام عليكم، عاملين ايه؟ يلا بينا فطار سريع كده، سد الحنك او حلاوة دقيق. سموها بقى زي ما سموها، بس هي حاجة كده خفيفة. ويلا بينا نشوف وصفتنا. طعمها تحفة طبعا. الاكلات دي اكلات زمان بقى، ستي وامي وحماتي كده يعني، كنا نفطروا بيها الصبح. ماشي، يلا بينا يلا بينا. انا معايا هنا الطاسة وهنزل بمعلقتين سمنة. لما يسيحوا هنزل بكوباية دقيق. انتي حطي الكمية اللي انتي عايزاها طبعا. هي دي مش بمقادير يعني، بس انا عاملة زي بتاعة كوباية كبيرة كده. ماشي، وهفضل اقلب فيها وههرسها كده ههرسها علشان ما يبقاش فيها اي تكتلات. وهفضل كل ما بقلب بيها فيها بضغط عليها بالمعلقة. طبعا انا سرعت الفيديو لان هي طبعا بتاخد وقت، يعني بتاخد بتاع 10 دقايق تفضلي تقلبي فيها. المهم ما تسيبيهاش لما الدقيق يتحرق من تحت، ايديكي فيها على طول، ما ينفعش تسيبيها. وطول ما احنا بنقلب زي ما بقولك كده نفضلوا نهرس فيها بحيث ان ما يحصلش فيها اي تكتلات، والدقيق الابيض كله يختفي ويبقى الدقيق كله لون واحد. في ناس بتغمقها اكتر من كده، انا بالنسبه لي لونها الذهبي ده بيبقى حلو بالنسبه لي، لكن لو عايزه تغمقيها شويه غمقيها. انا هنا حطيت السكر، معلش جالي مكالمه فما لحقتش اصورها. هنا بعد كده حطيت حبه الميه بتاعتي، حطيت الميه وقلبت فيها كويس لحد ما الميه شربتها تماما. ماشي، وفردتها بمعلقتين سمنه في الطبق بتاعي، وبعد كده قطعيها. هتقدميها زي ما هي براحتك. انا بفردها كده بالسمنه، وبعد كده بقطعها زي ما انتوا شايفين يعني، زي تقطيعة الكيكه. والف هنا، واتمنى ان شاء الله ان وصفتنا تعجبكم، وربنا يحسن ما بين ايدينا وايديكم، ويجعل بيت المحسنين عن تملي عمار. واشوفكم على خير.